حسن التموليني، ماجستير هندسة كهربية وطاقة متجددة بجامعة إلينوي شيكاغو. بمناسبة حلول اليوم الوطني بالمملكة العربية السعودية، 93 عام مرت من الأمن والأمان منذ توحيد القائد طيب الله ثراه الملك عبد العزيز لشتات هذا الوطن تحت راية التوحيد. نتمنى رؤية هذا الوطن في مقدمة الدول دائما وأبدا. هنئ القيادة والشعب السعودي أجمع بحلول اليوم الوطني، وتمنى لكم دوم الازدهار والأمن والأمان، ودمتم بخير. رائد دبلوي، أحب أوجه رسالة تهنئة بمناسبة اليوم الوطني، وأخص فيها قائدي الملك سلمان بن عبد العزيز والأمير محمد بن سلمان، وأوجه رسالة إلى الشعب السعودي وأهنهم بهذا اليوم. في هذا اليوم الوطني العظيم أقف هنا من أرض الغربة بين ذكريات وطني وأحلام المستقبل. ينتابني شعور الحنين والفخر معا، حنين لأرضي وناسي، وفخر بكل إنجازات وطني التي أتابعها عن كثب حتى من بعيد. أسأل الله أن يحفظ هذا الوطن، وأن يوفق قادته وشعبه، وأن يعود كل مبتعث سالما معافى ليساهم في رقيها وتقدمها. كل عام والسعودية بألف خير. أزهار الغامدي. نحن كطلاب مبتعثين نجسد قيمنا الوطنية وتكافلنا الاجتماعي، ونحرص كل الحرص على إظهار بلادنا بشكل مشرف والتعريف بها بشتى الطرق الحضارية، كما نحرص على نيل المعرفة والتسلح بالعلم، ومن ثم العودة للوطن للمشاركة في بناء وطن قوي مزدهر. كل عام والوطن بخير. دام الوطن عزيز وشامخ، دام الوطن بعيد عن المحن، دام الوطن قيادة وشعب، دام الوطن بمجد لآخر الزمن. السلام عليكم، معكم ركان العمري من قلب الحرم الجامعي يونيفرسيتي اوف كاليفورنيا ارفاين. حاب اهنئ اول شيء خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وولي عهده الامير محمد بن سلمان باليوم الوطني 93 لمملكتنا الحبيبه. 93 عاما من العطاء والوفاء. رفع الخفاق الاخضر يحمل النور المسطر. جامعه استكليف في مدينه ارفاين الامريكيه. حاب أهني المملكة العربية السعودية حكومته وشعبه بمناسبة اليوم الوطني 93. نحلم ونحلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، منكم صقر العريفي من قلب جامعة University of California Irvine. أولا أبدأ بالسلام والتحية إلى سمو سيدي خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وولي عهده الكريم الأمير محمد بن سلمان. 93 عاما من العطاء، كنا نتمنى أن معكم في هذا اليوم الوطني ونشارككم الفرحة، ولكن بإذن الله أننا راح نكون خير ممثلين لهذا الوطن الكريم في هذه الأرض العظيمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، من هنا من أرض الغربة بقلوب ملأها الحب والشوق والحنين إلى أرض الوطن. هذا التاريخ العظيم الذي يحمل في طياته تاريخا مشرفا ومستقبلا واعدا بإذن الله، أتوجه بكل محبة واعتزاز لتقديم أجمل التهاني لوطني الغالي في يومه الوطني 93، سائلة المولى أن يديم على السعودية نعمة الأمن والأمان والازدهار، وأن يرزق كل ساع لرفعة الوطن التوفيق والنجاح. كل عام والسعودية في قلوبنا.